قبل ما يجي الإسلام، القبائل بالجزيرة العربية كانوا يعبدوا إله رئيسي بالسماء، بس كانوا يشركوا معه العديد من الأصنام والأوثان، وعشان هيك منسميهم مشركين. اللي رح أقوله هلأ ممكن تعتبروه غريب شوي، بس الشرك ما انتهى بمجرد قدوم الإسلام. الشرك لسه موجود بيننا إحنا المسلمين ليومنا هذا. لأنه خلينا نتطلع على مصطلح مشرك. شو يعني مشرك بالمعنى الوجداني؟ المشرك هو اللي بيتخذ من غير الله معنى في حياته. فإذا طلعنا على الموضوع بهاي الطريقة، معظمنا مشركين، لأنه معظمنا بياخد من غير الله معنى بحياته. إحنا عادة وين منحط الله بسلم أولوياتنا؟ مش بمكان كتير مرتفع. منفكر ب1000 شغلة تانية قبل الله: المصاري وعلاقاتنا الاجتماعية ورأي الناس فينا. هاي الأمور تيجي عنا قبل الله، لأنه منصرف وقتنا بالتفكير فيها ومننسى أنه في إله. فعشان هيك من هذا المنظور إحنا معظمنا مشركين. مزبوط إنه ما منعبد أصنام وأوثان بالمعنى الحرفي، بس بداخلنا في كتير أمور نعبدها زي الأوثان ومنعطيها أهمية أكبر من الذات الإلهية. مش عم بحكي إنه لازم نعاتب حالنا عشان الله مش أولوية بحياتنا، لا، هذا الإشي طبيعي وهو حال البشرية اليوم. إنك تصير متواصل أكتر مع الله هاي بتاخد وقت وجهد، وبتصير تدريجياً على مراحل. فالشرك بهذا المفهوم مش إشي بتقدر إنك تتعاتب عليه. فمثل ما قلنا، كانوا المشركين يعبدوا أصنام كانوا مصطفين بداخل الكعبة. والقصة بتقول إنه لما أجى الرسول وحرر مكة من المشركين، دخل على الكعبة وحطم كل الأصنام اللي فيها. وهاي القصة إلها معنى رمزي وروحاني عميق غير المعنى الحرفي. بالمذهب الصوفي اللي هو الإسلام الروحاني، الكعبة بترمز لقلب الإنسان اللي من خلاله منحس بالمحبة الإلهية. والصوفيين كانوا يعتبروا الكعبة تجسيد لقلب البشرية بأكملها. وبهذا السياق، الحج بالمذهب الصوفي مش بس إنك تروح على الكعبة وتطوف حواليها، هي برضو بتعني إنك ترجع لقلبك عشان تتواصل مع محبة الله بداخلك. فوجود الأصنام بداخل الكعبة تعني إنه الكعبة كانت ملوثة بالأوثان وآلهة المشركين الزائفة. وبالمعنى المجازي، هاي بتعني إنه لما نتخذ أمور بحياتنا بتلهينا عن التواصل مع الذات الإلهية، قلبنا بيصير ملوث بهاي الأفكار اللي هي بتبعدنا عن الله. ولما قلبنا يكون ملوث، ما بنقدر نحس بالذات الإلهية. فهذا هو المشرك فعلياً، اللي قلبه بيكون ملوث. بس قلبه مش ملوث لأنه حدا عاطل، لا، لأنه ضايع بحياته. فمثل ما قلنا، الإشي مش عتاب بقدر ما هو وصف لحالة البشرية. فبالنسبة للصوفيين، لما سيدنا محمد دخل على الكعبة وحطم الأصنام، هاي بترمز لتحرر الإنسان من الأوثان اللي بداخله واللي بتلوث قلبه وبتمنعه إنه يتواصل مع الله. طيب كيف نحرر حالنا من هاي الأوثان الداخلية؟ هذا الإشي بيتم بواسطة إننا نتأمل ونتعبد ونحاول إننا نتقرب من الذات الإلهية. وبالإضافة لازم نحاول إننا نوعى ونفهم أنفسنا ونحلل تصرفاتنا ونعالج أفكارنا ومشاعرنا السلبية. بهاي الطريقة رح نقدر نتخلص بشكل تدريجي من هاي الأوثان الداخلية. وكل ما تخلصنا من أوثاننا الداخلية، كل ما شعرنا بتقرب من الله، ورح نشعر برحمته بحياتنا وبمحبته بداخل قلوبنا. تحطيم الأصنام بيحصل بداخل نفسك عشان تنقي قلبك من الأوثان اللي بتلوثه. وهيك بتصير قصة تحطيم الأصنام إلها معنى كتير أعمق وأجمل، لأنها مش بس توصف حدث صار قبل 1400 سنة، لا، هي بتوصفنا إحنا وكيف ممكن إنه نتحرر من قيودنا النفسية عشان نرجع لله.